خلال ستينيات القرن الماضي، أطلقت وكالة المخابرات المركزية الأمريكية مشروعاً غريباً يسمى عملية القطة الصوتية. كانت الخطة زرع أجهزة تنصت داخل قطط للتنصت على محادثات السوفييت. انتهت المهمة الأولى بكارثة عندما صدمت سيارة أجرة القطة. كلف المشروع ملايين الدولارات، وسرعان ما تم التخلي عنه. ولا يزال هذا المشروع من أغرب عمليات الاستخبارات في التاريخ. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى متابعتنا للمزيد.